السلام عليكم، شلونكم متابعين الحلوين؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم طبعا طلب واحدة من المتابعات، رادت من عندي المنظفات اللي انا استعملها بالبيت، وان شاء الله لبيت طلبها اني، ولو هو يعني اجى بوقت متاخر، اعتذر من عندها. فهسه ان شاء الله قررت اليوم انزل الفيديو. هنا راح نبدي وياكم. طبعا هنا عندي هذا الديتول المعقم، هذا اني استعمله بتعقيم الارضيات، الحمامات، الصحيات يعني. فهذا الديتول سعره 3000 دينار، هذا اصلي. تضيفين فقط قبغ واحد من هذا للمي وتمسحين بيه او للحمامات. هذا كلش ريحته طيبة وممتاز، هذا عن تجربة، انا دائما استخدمه هذا الديتول. هنا عندي هذا الجل العملاق، هم معقم مال الارضيات، تغسلين بيه فراش، تقدرين للحمامات، المطابخ، وكل شيء. هذا ريحته كلش طيبة، وهذا سعره 2000، جل العملاق اسمه. وعندي وياكم هذا الزاهي، احنا نقول له او السائل الجلي للايدي الحساسة بالليمون، هذا اسمه بوفالو. هذا كلش يعني زين وريحته كلش طيبة، وهذا اصلي، يعني شوية تخلين يسوي رغوة كلش حلوة. هذا سعره 5، لا العفو، سعره 2.5، هذا 2500 هذا سعره. عندي هذا مزيل الدهون للطباخات، استعمله، وتقدرون للسيراميك هم ايضا تستعملوه، شغله كلش حلو، مزيل الدهون للطباخات، هذا سعره 2000. ويانا هذا منظف السائل الغسيل، الغسالة الاوتوماتيك، برسيل اسمه. هذا ريحته كلش طيبة، طبعا من تغسلين بيه ملابس كأنما انت معطرة الملابس، يبقى الريحة بالملابس مدة يومين 3 ايام، ريحته كلش طيبة. هذا سعره 7.5، اسمه برسيل، انصحكم بتجربته، كلش حلو شغله هذا، وينظف ويعطر الملابس. عندي وياكم هذا الزاهي اسمه ديلوكس، هذا هم بالليمون، هذا سعره 5000، هم كلش حلو. وعندي وياكم هذا قد خل تستفادون من عنده، هذا مبيد للحشرات، للذباب، الحشرات الطائرة بالبيت. تقدرين اذا عندك طلعة قبل ما تطلعين رشي البيت وطلعيه، بعدين من تجين للبيت ان شاء الله فتحي الشبابيك حتى تطلع الريحة، هاي كلش مفيد هذا مبيد الحشرات. وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، واتمنى من عندكم لا تنسوني باللايك والاشتراك بقناتي، وانتظروني فيديوهات جديدة. مع الف سلامة.